السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في الفيديو الخاص بال advanced. دوكا مور ما كملنا مع ال basics وشرحنا ال basics وتطرقنا لكل حاجة في ال interface تاع برنامج CapCut. اليوم انا راح نديرو حاجة متقدمة شوية، والحاجة هذه cool بزاف. هذه الحاجة هي اللي رجعتني نتطور في المونتاج. الجماليات كاع لهنا، المونتاج الاحترافي كاع راهو لهنا، المستقبل راهو كاع لهنا، كل حاجة راهي لهنا. تسمى ماذا بكم في ال cours هذا وفي الفيديو هذا تحطوا مليح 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 مليح، parce que رانا رايحين نتطرقوا لطريقه استعمال ال key frame. اول حاجة نديروها اننا نجيبو هذه القلب. القلب هذا يا شباب يصلح لتعلم ال key frame. حولوه ل compound clip باش يولي على شكل تصويره، parce que كي تجيبوه على شكل sticker الاعدادات تاعو محدودة جدا كم شايفين. احنا ماذا بينا يكونوا اعدادات مفتوحة فيها كلش. So نصغروها هكا ونجيبوها لهنا، ماهوش قلب كامل عليه parce que درنا compound clip. تبعوا l'équipe، شوف هو كيفاش كان هكا. هو في الاصل قلب كامل ياك، بصح كي خرج من l'étage، خرج من الاطار، درنا له compound clip. كون صغروه دوكا يجينا قلب ناقص. ال compound clip ديروه بالكم l'équipe، شغل تديهوله كيما راهو، شغل ماشي بالذكاء هذاك تاع على بالها باللي كاين لهنا تكمله تاع القلب. يسمى واش دير باش دير الحاجة compound clip؟ Make sure باللي راهي بالحجم تاعها الاصلي زعما. ديرو create compound clip. Okay، هاوليك القلب ديالنا، جيبوه لهنا. دوك هذا القلب l'équipe انا حابين نحركوه، parce que الدنيا كاع في المونتاج، الجمال كاع راهو في التحريك. هذا كيفاش نحركوه؟ حركوه هكا، على بالنا بلي نقدروا نحركوه هكا. حنا نعرفوا بلي ال position نقدروا نديرو زعما 1000 لهنا يتحرك، بصح كيفاش نديروا له حركة ماشي يتحرك شغل حاجة ثابته، زعما نجيبوه لهنا يكمل حياته لهنا. كيفاش نديروا له حركة زعما نجيبوه من حتى لهنا في 5 ثواني؟ هنا يجي دور ال key frame. نروحوا لل timeline تاعنا، نروحوا زعما منين رانا حابين الحركة تبدا. هذه مهمه، تخيل البلاصة اللي راح تبدا منها الحركه. نخيرو حنا لهنا باش يبان لنا مليح، ونروحوا ال position. قدامها عندنا هذه النقطة، هذه النقطة تحط عليها la souris، دير لك add key frame، تكليكي عليها. مور ما تكليكي تشوفوا هنا في ال timeline جاتك نقطة، هذه النقطة هي ال key frame. دوكا ها ما كان حتى حاجة، بصح كون نجيبو حتى لهنا، okay، ونجيبو القلب هذاك نحركوه جيبوه لهنا، كم تشوفوا نقطة جديدة ترسمت. وش معناتها هذه؟ معناتها راهو فهم روحو، معناتها يتحرك منا لهنا، شغل يبدا منا بعد المدة هذه يلحق لهنا. هذا هو ال key frame خوتي، وهذا عنده ابعاد كبار بزاف. دوكا راح نبداو ال basics ومن بعد في المستقبل نبداو نطلعوا شوية في ال niveau. دوك هذه هي، كون نزيدو نحركوها لقدام كاع، تبعوا كيفاش صرا الحركة، طول باش تلحق. كون نقربوها بالخف، فهمتوا؟ شغل العامل الزمني على حساب la distance بين ال key frame الاول وال key frame ال deuxième. تحب ديرها طول جيبها للطرف كامل، تحب ديرها normal جيبها للوسط، جيبها لهنا، تحب ديرها سريعة بزاف تقدمها هكا. هذا هو ال key frame تاع الحركة. وعندك تتحكم في زعما تبدل les positions. Par exemple عندنا شوف نقطة، نزيدو نمشو شوية نحركوها، نزيدو نقطة، نزيدو نمشو شوية، نزيدو نقطة، نزيدو شوية، نزيدو نقطة. تبعو كيفاش تجي. هذو les key frames كيفاش تنقل بيناتهم. هنا قدام ال position راك رايح تلقى كيفاش تنقل بيناتهم. Sélectionner ال key frame، عبز عليها، يجيك لهنا سهم. هذا السهم تكليكي عليه يروح لك key frame اللي موراه، تعاود ترجع منه ترجع ال key frame اللي كنت فيها وتتقدم هكا، تتحرك بين les key frames. هذه في حالة حبيت تكون دقيق سوا سوا، parce que اذا كنت دير key frame تحسب راك فوق هذه، انت ماكش فوق هذه سوا سوا، راك بعيد عليها شوية، سما دير لك décalage نوعا ما، يدخلوا في بعضها. ثم باش تحرك un tic تبع هذه. برنامج CapCut باه نكونوا صراحة دقيق شوية، تحط على ال key frame هو وحده يفهم. برامج كيما Adobe Premiere Pro، After Effects، من ذاك ما يستعرفش بيك، لازم حتى تمشي له هكا بالخطوة هي exacte على الشعرة. Okay l'équipe، يسمى هذه هي الحركة باختصار. تقدر دير هكا تمشي لفوق، هو وحده يفهم بلي دوك يطلع لفوق، تزيد تمشي تعاود تهبط لتحت، يدير لك key frame واحد اخر، دير هكا تعاود تمشي منه. طقوا الفيديو تبعو، شتو الحركات هذوما كامل. ال position يسمى انت حر بحلق كيما حبيت. هكذا l'équipe كملنا مع ال position. نسوبريميو les key frames اللي انا دايرينهم هكا، تكليك عليها ودير supprimer. Okay، هكذا راه عندنا الاخر فارغ. À part ال key frame وشنو تاع ال position، وشنو الحاجة الاخرى اللي نقدروا نديروا لها key frame؟ هاي ليك. اي حاجة قدامها نقطة في الدنيا هذه تقدر دير لها keyframe. هذه transform اي قدامها keyframe. كما تقول لي transform بصح ما فيها والو، لا لا، transform كما قلت لكم هذيك خاطر فيها scale وفيها ال position، فيها ال rotation. كون ديروا keyframe على هذه شغل تجي keyframe على هذوما كامل، فهمتوا؟ حاجة اللي موراها اللي كيف قلنا scale. scale كيفاش دير له keyframe؟ كالعادة لهنا كلش راهو له، تروح قدام scale تلقى البلاصة تاع keyframe، تكليكي عليها، من بعد تقدم قدام الفيديو، تكبروا زعما هكا ديروا 100 ولا هم دايرنا زوج نقاطي تاع scale، تطلق الفيديو يكبر. تحب تزيد المدة تاع يقعد فيها باش يكبر، ها عليك، جميل جميل. تحب تقصرها هكا، واش كاين هاكا تقدر حتى تلصقها فيها، ما تلصقوهاش بزاف حتى ما توليش باللي not very nice، يعني تكبرها شوية في المعقول. ملاحظة أخرى، كاين برامج واحد أخرين تقدر تحرك فيهم keyframe، تقدر تكوبيها زعما هنا تكليكي alt وتسحب يدير لك copy، يدير لك زوج من هذوما. برنامج CapCut الغريب في الأمر أنه ما فيهش، لازم تروح بالطريقة الصعبة، ماشي صعبة يعني بصح الأخرى سهلة ليه. تكليكي على keyframe، دير control C اللي هي copy، وتجي لهنا زعما دير control V، هكا ينقل لك ال keyframe للجهة الاخرى. زعما نشوف كيفاش راح يبدا صغير ويكبر من بعد يعاود يصغر. l'équipe زعما مثلا مادام جا l'exemple هذا في بالي حبيناه، شوفوا دوكا كيفاش يمشي صغير من بعد غير يكبر يعاود يهبط. حنا حبيناه يطول هو كبير من بعد يهبط، واش نديرو؟ هيا خمم، تيك تاك تيك تاك تيك تاك تيك تاك، خلاص الوقت. واش نديرو؟ نجو لهنا كي يكون كبير ندوها control C ونروحو لقدام، يسمى هذه المساحة complet راهي وهو كبير. تسمى كي نطلقوا الفيديو يطول هو كبير ومن بعد يصغر. تبان لكم حاجة بديهية، بصح كل ما شرحت لكم شاكا راكم رايحين تدخلوا في واحد الجانب فلسفي طولوا معاه، راه جاية الفلسفة في ال keyframe، غير ما تقلقوش راكم فهمتوا. very nice. هذه القدرة تاع ال keyframe l'équipe، you have no idea how much you can use it. بزاف صوالح تقدروا ديروه. ال motion graphic كاع راهو في les keyframes، الدنيا كاع راهي keyframe، المونتاج تاع الوقت الحالي كاع keyframe. يسمى لا فهمتوه مليح، la base تاعو مليحه، تقدروا تطوروا فيه، d'accord؟ هكا تعلمنا scale، دوكا نتعلموا ال rotation. rotation نديرو زعما هكا keyframe، نعاودو نحركوه ونحركوه، دار كابريون. طب تلقاو الحركة، طولوها شوية، very nice. زيد نطولوها، very nice. هكا تعلمنا ال keyframe في ال scale وفي ال position وفي ال rotation. بقات لنا حاجة واحدة نزيد نعلمها لكم اللي هي ال opacity. opacity ليكم شفاف، في حالة درناها بلا keyframe على بالكم كيفاش تجي، ما يبانش même pas. تسمى واش دير انت؟ par exemple حبيت ال keyframe تاع الشفافية يبدا ملي يبدا يدور القلب هذا، تروح لل keyframe القديم اللي هو تاع ال rotation وتروح هاد ال opacity دير keyframe، ومن بعد تتحرك حتى لهنا زعما وتطلع ال opacity 100%. يسمى راه راح يدور، يبدا شفاف يدور، كي يلحق لهنا باش يبدا يبان complet. تبعو. يسمى واش ديرو دوكا نتوما l'équipe؟ تفتحو CapCut وتعطوه قتله ال keyframe، تخلطو خلط للصباح. شو القلب هذا نسحقك تلعب به لعب، يبدا الفوق يهبط لتحت، يروح شرق يروح غرب، يطلع يدير كابريون يعاود يطلع، opacity تطلع تهبط، keyframe، استمتع. وهكذا l'équipe كيفاش تستعملوا كاع الادوات الممكنة الرئيسية بال keyframe. شغل كاين scale، كاين blend، كاين rotation، وكاين امور بزاف تقدر تستعمل فيهم ال keyframe، يعني ماهيش محدودة غير في الصوالح اللي نستعملناهم دوكا. كاين même mask بال keyframe normal. تقول لي كيفاش mask بال keyframe؟ هاوليك mask بال keyframe، زعما يكون هكا، كي يبدا الماسك يكون هكا، من بعد مدة يتغطى نص القلب. تبعو. même mask فيه keyframe، الدنيا قاع فيها keyframe. اي حاجة تلقوها قدامها نقطة معناتها فيها keyframe. واش معناتها قدامها النقطة تاع keyframe؟ معناتها راك راح تقدر تكون créatif بالحاجة هذه وتقدر تطبق التخيلات تاعك بالعفسة هذه. حاجة مليحة، كي تشوف حاجة فيها keyframe ما تخافش منها، افرح، parce que هذه العفسة راك رايح تقدر تبدع بها. donc l'équipe هذا كان الدرس تاع اليوم، j'espère تكونوا فهمتوا. كان درس بسطته لكم le maximum. keyframe من احب الاشياء الى قلبي، تعلموها وتحترفوها، وفيها ثاني les curves، كيفاش الحركة تكون سموث، كيفاش الحركة تكون سلسه اكثر. شغل ال keyframe عنده ابعاد بزاف، هو المستقبل. les reels تاع دوكا. Complet مخدومين ب keyframe، الحركات complet keyframe. بدينا ندخلوا في ال professionnel. على بها الفيديو هذا بديت نحسب لكم في ال advanced، خرجنا من ال basic، بدينا ندخلوا في صوالح شغل video editor، ماشي المحترف mais اللي خرج من ال basic يبدا يتعلم في الصوالح هذوما. Congratulations كي لحقتوا حتى لهنا، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي ورانا راح نتعلموا حوايج more interesting. See you there. هاي، السلام عليكم.